اهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. سبق واتكلمنا ان احنا نقدر نستخدم زيت القلي المستخدم عدة مرات في ان احنا نعمل بيه شموع مضيئة، وهسيب لكم الرابط تحت الفيديو. المرة دي هنعمل حاجة مختلفة وما نقدرش نستغنى عليها في اي بيت، وهي ان احنا نستغل برضو الزيت المستعمل عدة مرات في ان احنا نعمل صابون بلدي. ايه فايدة الصابون البلدي؟ طبعا بيتميز ان انت لو عندك ستانلس او ألمونيا، رائع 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 ان هو بينضف لك اكتر طبعا من البريل العادي. وهوريكم في اخر الفيديو او في فيديو تاني ازاي احنا بنستخدمه. طبعا في بعض بلاد مش متوفر فيها، فانت تقدري تعمليه لو انت مش متوفر في بلدك. تقدري تعمليه بمنتهى السهولة ومكونات انت عندك في البيت. وطبعا هو هيعجبكم جدا. المكونات الأساسية اللي احنا هنستخدمها في عمل الصابون البلدي 3 حاجات، وهو الزيت المستعمل عدة مرات، المية، البطاطس. كل الحاجات التانية دي إضافات. هنضيف عليه كوباية دقيق علشان يتماسك معانا. هنحط عليه عصير ليمونتين علشان يدينا ريحة إلى حد ما كويسة. طبعا جليسرين علشان زي ما انتوا عارفين ان الصودا الكاوية دي مادة كاوية للجلد، فيرطب شوية الجليسرين. بالنسبة للخل ده احنا مش هنضيفه، بس لا سمح الله لو اتقص يعني ايدك جت في شوية صودا كاوية او بتاع، ما تغسلهاش بمية، تغسليها بخل علشان المية بتتفاعل اكتر وبتهري الجلد اكتر. فارجو وانتي بتعملي تبقي حذرة شوية، ويا ريت لو في اطفال عندك تبعديهم عشان الصودا الكاوية او البوتاص بيتفاعل وبيدي ريحة. طبعا احنا محتاجين اي علبة بلاستيكية، بلاش الالومنيا عشان الالومنيا بتتفاعل، واي معلقة او اي قطعة خشبية عشان نقلب بيها. موضوع بسيط جدا، هنبدأ على طول، بس يا ريت تمشوا ورايا بالخطوات علشان الحاجة تطلع مظبوطة معاكم. بس بفكركم لو اول مرة تزوروا القناة، يسعدني جدا ان انتوا تشتركوا معانا علشان عائلتنا تكبر بيكم والقناة تكبر طبعا بيكم. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تبخلوش عليا باللايك، وكمان طبعا ان انتوا تقولوا لي ملاحظاتكم وتعليقاتكم علشان نتفاعل مع بعض اكتر. يلا نبدأ. اول حاجة ان احنا بنستخدمها، بنحط نص لتر مية، نص لتر مية. ودوت عبارة عن ربع كيلو بطاطس بندوب فيه، ونبقى طبعا حذرين. هنبتدي نقلب، بس نبعد برضو وشنا علشان زي ما قلت لكم ان الصودا الكاوية بتتفاعل جامد. كده البوتاص او الصودا الكاوية دابت في الميه. عايزه اقول لكم في سخونه جامده جدا طالعه علشان التفاعل، وطبعا الصابون بتاعنا ما ينفعش من غير صودا الكاوية. هنبتدي ننزل دوت لتر كامل زيت. هننزل عليه الزيت. طبعا هنبتدي كل خطوه هنقلب فيها باستمرار، وكل ما بنقلب هنلاقي في تماسك ابتدى يظهر معانا ما بين الصودا وما بين الزيت. هنبتدي نعصر الليمونتين اللي عندنا. وهنحط معلقة جليسرين تقريبا مش اكتر، وهنبتدي نقلب
هنلاقي نقلب كتير فيها وهنبتدي نلاقي ابتدى القوام يتماسك. وعلشان يتماسك اكتر هنبتدي نحط كوباية واحدة دي. كده احنا مزجنا كل المكونات كويس جدا. هنكون مجهزين اي كرتونة او اي طبق عليه كيس، ونبتدي ننزل المكونات بتاعتنا. بالطريقة دي وهنسيبه لحد ما ينشف خالص. هو تقريبا بيقعد 24 ساعة وبعد كده هنبتدي نقطعه. كده زي ما انتم ملاحظين الصابون بتاعنا خلاص جمد. هنبتدي نقلبه او هنطلعه. ده مكان الكيس طبعا فيه مفيش مشكلة. هنبتدي بقى نقطعه زي ما احنا يعني مربع، مستطيل، في عايزه اقول لكم القطعه دي تقريبا بتقعد معانا السنه كلها بمكونات المفروض بمكونات بسيطه جدا كنا هنرميها. قدرنا نستغل حاجه، بدل ما نرميها نطور منها ونعيد استخدامها مره تاني. وهتجربوه وبجد ممتاز ممتاز ممتاز. جربوه، يا ريت تكتبوا لي في التعليقات عملتوا ايه بالظبط. مش هياخد منك ازيد من 10 دقايق، هي مدة الفيديو بالظبط. امشي معايا بالخطوات، هو بس انتي بتخليه يوم تقريبا وبعد كده اتفرجي على النتيجة. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وكان الشرح مفسر او مبسط ليكم. ولو في اي حاجة يا ريت تكتبوها لي في التعليقات. استمتعت جدا بوقتي وانا بحكي معاكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويا رب اكون عرفت اوصل المعلومة وتكون بسيطة. بجد هتعملوه وتدعولي. باي باي.